عندي 32 عام ياك، بصح باش ندي انسان يكون عنده 65، اختي بزاف، ما نقدرلهاش، ما نقدرلهاش يا مدام، والله العظيم ما نقدر. شوفوا البنات، نعيا ندخلها في راسي، نعيا ندخلها في راسي وما نقدلهاش، ما نكذبش عليكم. وكان ما يكونش، شوفوا السن، l'âge اختي ينكتب في la carte d'identité، بصح كاين شي صوالح اللي تعيشيهم مع واحد صغير، كيما نقولوا حنا بالك فايتك ب5 سنين ولا 6 سنين، ماشي كيما اللي تعيشيهم مع واحد عندها 56 عام، 65 عام يا مدام. ما نكذبوش على ريساننا اختي. واسم هذا؟ لا اختي ما نقدش، non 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 non، لا اختي نكذبش عليك والو. اختي واحد يكون عاد صغير عالم وقتل الراجل تاع الربعينات، الراجل في الربعينات، كذبش عليكم. شوفوا البنات، غادي نقول لكم، شوفوا العشق تاع العشرينات يروح وتاع الثلاثينات شوية شويه، بصح العشق تاع الربعينات ما نكذبش عليك، العشق تاع الربعينات ما كانش كامل كيفه. هذاك هو العشق الحقيقي. لخاطر علاش؟ الراجل يكون في سن ولا اروع، ولا اروع، ما نكذبش عليكم. خدوش تهضر غير على.